يا حبيبنا والله غير راك غايدني بزاف اليوم، surtout مع زيكو اللي راح يتهلا فيك بال bien. واش راك دير يا زيكو؟ واش نقول لك؟ ربي يجيب لك شفا. توك صابوني لوجهك. توك صابوني لوجهك. تاني قلت لي صابوني لوجهك بصح. حبيبنا ما راهو فاهم فيها والو مسكين، وعندك ما عجبت فيه، والله ما حق عليك. مريض مهبول جايبني تعرفين انا ولا كيفاش؟ ها؟ خلي تحركش. هاك نحاول. اصبر باش نحو الصابون هذا اسود. سلكي صابون على صابون. نحاولوا بالمد باش. واش راك دير يا زيكو؟ صابوني له كاع وجهه، وحبيبنا بدا يزعف، وربي يجعل الخير. واش صابوني؟ وجهه ماشي وجهه. يا ودي هو اللي يقول لي صابوني لك وجهك، واش عندي لك انايا؟ او واش عندي لك انا؟ ولا يقول لي صابوني لوجهك. مريض مهبول جاي يتعلم فينا حنا واش فيك؟ وفي من تعلم كي ما تعلمش فيك؟ اواه كي ما تعلمش فيك في من تعلم؟ اسمع صابوني خليه. ريح واش بيك؟ واش بيك؟ باش نحي لك الصابون، كيفاش حبيت نحي لك الصابون؟ نحي لي الجبهة نتاعي. وين راه المشكل؟ نحي لي بالموس. وباش نحي لك؟ استغفر الله. ريح ريح الله يهديك ريح. هاك نحي له تاعي. حلو الفوق عند وجهه، نحي له. حلو اللي في وجهه. هكا. ها هو صابون اللي لازم نحيوه لك الصابون. وكيف تروح به هكذايا؟ قلت لك انا وجهه ماشي وجهه شعره صابون. يا البليرو اللي كبير لازم تقيس. زيكو هبل وعقلو راح، وش بيك هكذا يا زيكو؟ قال لي هاي يستاهل ربي ساي تعمى ولا واش غندير لهم؟ على صابوني نتايا. علاش راك طبع بالصح؟ وجهك ويعاودوا لك وخلاص، انا راك هكذا دير. انا عارف هو يدير في المداش على رجال وجهه. راني نتعلم انا خدمتي هكذا. ما ديرش عليه. ولا ما ديرش عليه انت ما ديرش عليه. كمل لي انت. شوية بغا يسيد ما ديرش عليه. انت اللي بديت لي كمل لي انت. خلاص بديت له انت كمل له انت. اعمي ولا ربي سهل كاع. تجيك شابه والله غير تجيك شابه. يا ودي ريح. اش فيك؟ ريح محمد لك صور نحي لك. انا المعلم بدي ولي ديرها. نحي لك انا نحي لك. وسير نتايا ريح هكذا كيما راك، دوك حوايجك يبداو يطيروا وحدهم ولا ربي يسهل عليك. والله يا زيكو غير راك تحوس على طريحه سخونة، وانا على حسب ما راني نشوف راهي جايات. ربي يسهل عليك، خليه باش يطرح واجبه، واش عندي له انايا؟ خليه يطرح واجبه كاع. يا زيكو حرام عليك واش راك دير فيه؟ بداو يحرقوا عينيك. خليه ما تصلحش حفاف، تصلح كاع البطاطا. شحال نبيع لك؟ وجهه تا وسيتو حوايجو جبهته شعره تكمل له انت ما نواسيلوش. ما نكملوش انا ربي يسهل عليك، ما هضر معاه دبر راسك، هو المعلم هو يكمل لك. تهضر معاه، انا نبداك نحيك بحواجبك direct من الاولى. كيفاه صافي انا ياك هو اللي بدالك. راني مانيش منها باش يحقروني لك كيفاه؟ احد ما يحقرك، ياك هو اللي بدالك. قلت له هو اللي يكمل لك. خليه يكمل لك، انا بدالك في حواجبك. لسانك يا زيكو ماهوش ليك. ايا احشم على روحك شوية، ولا كيشتو عاقل مسكين. هو اللي دارها لك، هو اللي دارها، هو اللي دارها لك. ايه يعني يلا تجي يكمل لك. هذاك هو باش تحقروني ولا كيفاه؟ انت ما راكش من انا ما نحقركش حبيبي. يرحم باباك حبيبي. نحي لي اللحية، زيد نحيها حتى حوايجي. نحي له حواجبو، نحي له عينيه، عينيه يحولو، ربي يسهل كاع. ابدا له بالموس، ابدا له، جيب الموس ابدا له. نكملوش انايا. شكون اللي بدا لك؟ بديت لي. ما نكملكش انايا، démissionnit. كملت انايا، انا راني ريحتها. انا حبست الخدمة منك، خلاص الحفافه. راني ريحتها وقول له يكمل لك. حتى انت حبست الحفافه. ريح كيما روح شوف كاش حفاف يحفلك هكذايا ولا ينحيك حواجبك دوك يبداو يطيروا، ان شاء الله تنحى لك وحده وتبقى لك وحده. الحق روكش حنايا، شوف انت واش راك تهدر. شوف انت واش كنت تهدر. ان شاء الله تطير لك وحده وتريح لك وحده، هذا واش نزيد نقول لك انايا، تريح بوحده. مريض تجيبونا يحب يبيع سردين ولا يبيع بطاطا. نتعلم فيك. حاب نتعلم فيك. ما نتعلمش فيا انا. كيما نتعلمش فيك، كيما نتعلم. نتعلم في خوك ولا مهبول انت، انت وخويا كيف كيف؟ انت وخويا كيف كيف؟ ايوا علاه مش كيف كيف. شوف راك تهدر مهبول انت. ايه ان شاء الله هذيك تبقى الاخرى. واحد اخر من ما كاش. لازم تنحي الحوايج. كيفاش واش تهبلوني ولا كيفاش؟ هضر معاه، ما تهضرش كاع معايا، هضر معاه. تهبلوني ولا؟ ماشي هضر معاه، ما تهضرش معايا انايا، روح. هو قال لك ما نحفلكش، واش عندك تقول له؟ نهضر معاك بنات. هو قال لك ما نحففلكش. جيت روح كمل لي انت. خلاص ريح يكمل لك. ريح. ريح. انت يا ريح، انا قلت لك خلاص انا حبست الحفافه، ريح. ريح. ريح روح. هو قال لك ما نكمل معاه انايا. دار الصابون هذا؟ ماشي انا. ماشي انا. شكون دارو؟ هو. بالك جارك دارو. بالك. والله راني قلت لك والله ما تصلح تبيع سردين ولا بطاطا، انت ما تصلحش حفاف غير. راك دير في مشاكل. تخدم في راسي انتم ولا كيفاه؟ ريح ريح ريح. قال لك ما نكملكش. راه نمسح الروح. خليك تروح، ما خليكش تروح انا هكذا دبر راسك معاه. اجيب سربيتها من داركم وامسح، عندك تزيد توسخها لي. كيفاش حابين الضرب ولا كيفاش؟ هي من الاخر. من الاخر جاتك شابه. جاتك شابه ريح بيها. ولا عينك انت. هلا انت وانا كيف كيف؟ انت وانا كيف كيف؟ لا مش كيف كيف. مزيان كيف باللي ماشي كيف كيف. يا تنحي حواجبك. نحي. تبقى غير وحده. تبقى غير وحده. او نحي وحده برك، وحده شوف شكون اللي نحيها لك. ثاني في شعر نحي. قول. انا نحيك غير وحده. وحده الاخرى شكون ينحيها؟ ها ربي سهل، خرج بها في الطريق. ولا نجيب غدوه نحيها لك. مهبول ما تزيدش تجيني كاع، ما تزيدش تلقاني، انا منك حبست الحفافه. يا حتى انا هذه اول خطره واخر خطره. صاير. لا نحي نص وخلي نص. ايه حبيت لي نص هكا. ايه حبيت لي نص هكا. نحفلك انا كاع، نحيك وحده complet ونخليك غير بوحده. صافي تخليني اعور. ما نخليك اعمى، ماشي غير اعور. تتعمى. تتعمى normal. وكي تعمى كيفاش تشوف caméra cachée تاعك؟ كي تعمى كيفاش تشوف caméra cachée تاعك؟ caméra cachée. راح تجي صورة الله. oui قدرنا نلعبوا لك على ال moral يا حبيبنا ونطيحوك، وهذه ما كانت غير caméra cachée. دير في بالك معانا واحد ما يسلك. هبلوني والله لا هبلوني. صح فطوركم.